الشفاء العاجل للاخ تاعنا، اخو الوالد، يعني نعتبروه سي كازوز محمد، اللي يعني اللي سمعنا بالمرض تاعه، يعني تاع السكر هذا، وفاجأنا يعني اليوم وجينا عنده، طلينا عليه نشوفوا، نطلعوا على صحته وكذا، نتمنوا له الشفاء. وكما قال لك اخ كازوز، يعني ناخذ عبره من هذا، يعني لازم الانسان يقعد يدير les contrôles تاعو chaque année، باش هكا يقعد يسويفي الامورات تاعو هكا، باش اي حاجة ولا تكون من البداية تاعها يعرف كيفاش يريقل روحه. نقدر نقولوا باللي شيخ كازوز. كازوز قلتها انا من قبل، قلت لك كاين كازوز غير واحد في بلعباس، وكازوز يعتبر هو كما نقولوا حنايا un doyen، doyen. un symbole، غادي نعتبرو symbole تاع بلعباس، يعني كي تشوف بلعباس تشوف كازوز، تشوف بني عامر، هذه هي يعني. تشوف ثقافة في بلعباس. الثقافه، هو انسان اللي هو الانسان اللي ناشط، هو الانسان اللي يعني اللي يحركها هنايا، ونطلبوا له الشفاء العاجل ان شاء الله. بارك الله. هذه هي. انا هذا اللي دار لي moi حسيت une fatigue كبيره، واحد صابر، كان عندنا واحد الصوالح نكملوهم كل شيء، والدار كلام الحق كانوا ساعة ساعة يقولوا روح دير visite تاع الطبيب، ان شاء الله fatigue. كنت نشرب الماء بزاف، كانوا c'est-à-dire واحد الاعراض باينين تاع السكر، بصح انا ما ديتهاش. انا déjà عمري ما رحت عند الطبيب، ça fait 68 بالك روحت خاطر. اول مرة تصرى لك هذا روحت عند زيروني العائلة تاعي، قالوا بلاتي كلشي، قالوا خصك تروح با. إيه، روحت السبت. إيه، روحت السبت، قالوا لي انت راك واحد Tout est passé. الدرجة تاعك سموك، خصك تدخل درك hospitalisé. كي من السبت راني hospitalisé، وكلام حق انا راهم يديروا لي في les bilans، في les analyses. الله يعطيهم الصحة، نشكرهم هادو طباء صغار des jeunes، راهم يخدموا. صاروا قايمين بك شو. راهم يخدموا خدمتهم كاع معايا ولا مع الناس كاع، ça fait plaisir، c'est des jeunes، غير des jeunes. ايوا وزارونا حبابنا وتهولوا علينا كاع. من ال samedi رحت عند الطبيب، هاني من ال samedi. هل الصحة تاعك شويه؟ انا راني نحس النقص في العيا هذا اللي كان عندي، بصح راني في période تاع les analyses، خاطر راهم يديروا les analyses يشوفوا جيت انت كيفاش تحس روحك؟ راني حاس روحي شوية par rapport اللي كنت، خاطر كنت très fatigué. الحمد لله السبيطار تاعنا راهم قايمين بالواجب تاعهم، الله يعطيهم الصحة كاع، من الاطباء، من les infirmiers، même جماعتنا. ما سمعت اللي كانت عندنا زيارة تاع مدير الثقافه، وجا واحد الممثل تاع الوزارة ثاني كان هنايا في بلعباس، و il a profité l'occasion، وجاو عندنا ال mouvement associatif، les amis، جوارينا كاع تهولوا علينا. واش هو نعطي conseil للناس، انا هذه ديتها exemple هاد الخطره، واحد ما c'est-à-dire toujours ما يتهاونش على يكونسلتي روحه يا ربي غير une fois par an. يقلها un bilan. حنا هذاك الحماس كلشي، parfois تخلي هذيك الصحة تاعك وتروح في صوالح اخرين، وكاينه حاجة هذه هي. donc نستشروا الناس هكا باش الناس اللي كيديروا des visites ما يخلوش رواحهم كيما هكا، c'est important. حاجة انا بالك ما كنتش عابي به، انا كنت très sportif، انا كنت ندير les randonnées، نعاود ندور واحد l'association، كنت نخدم un jardin، عندي jardin في la cité تاعنا، ماشي تاعي، c'est-à-dire في la cité كاين un jardin، نخدم مع les enfants chaque vendredi، chaque samedi. donc هذاك تحفر c'est du sport. كنت ندير les tournois، كنت ندير le vélo، كنت ندير les caravanes. بالك هذوك الصوالح ما يكفوش. لا، هذوك الصوالح بالك كانوا مدرقين لي شوية الحلو. غادي نقول لك، واحد ثاني كي malgré يخدم كلشي، بصح يتلاها في صحته ثاني، parce que الصحة ملي تجي هنايا هنا تحس بها. نعم. شحال العمر تاعك؟ انني داخل تسمى العام الجاي 2026 ندخل في 70 عام. الله يبارك، الله يبارك. نتمنوا ان شاء الله شيخ تعود لنا ان شاء الله، تعود لنا عن قريب ان شاء الله، وتنشط ان شاء الله، وصعب ما تنساش الصحة تاعك ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله فيك.